وسلم عليا المدير ودخلني ال sécurité، عطاني الموافقة باش نحط ال audio ات ونبين ال conversation ونبين les appels اللي بيناتنا. هادو اخوتي الكواليس، هيدا لا نكون نوجد راسي قبل ما نبدا. هادو الكواليس ديال لا نكون نطلع الشان، لا نقي الشان في راسي ونستر ونغطي، قال تظهر شي حاجه، قال يظهر شي فتو اللحم. كون راجل وطلع قول لي عطيني الموافقه. صح كلكم حضرتوني، كلكم فشتوني معاه، قلتوا لي ندى ردي بالك. نغطي قوام عاد لا نبدا باش ما يقولوش عاود لا نجي نستعرض الجمل. الجمل ما كاين بو جمل، خليقة الله سبحانه وتعالى. المهم اخوتي دوما باش نبدا لكم بالقصة د ندى حسي. هانتوما انا جمعتهم كلها فين، ها هما هي هذه العصابة شفتوها. دابا الكاميرا عندي هيدا بلاش تبين قوام، راهما شفتوهم كله هما هادوك. المهم باش نهضر لكم عليهم، نخليو الكاميرا هيدا شوية هيدا باش يبانوا حتى هما معايا في القضية. المهم انا اليوم باش نهضر لكم على القضية د ندى حسي. القضية د ندى حسي وانتم شفتوا في البداية لا تبان لا تقول على المهرجان باللي هي كانت معروضة، كانت معروضة في الاخر. هذه مؤامرة دارت ليا، طيحوني في الفخ. كلشي كذب، لا يكذبوا ولا تقول زعما باللي المهرجان بيدو استغل ال buzz اللي عامله ندى حسي مع نعيمه البدوية، وخططوا باش يجيبوا ندى حسي باش توقع الشوشره المهرجان مع ندى حسي، المهرجان يقي ال buzz كما قالت ندى. بالحق هي ولا تقول عبروا عليها وما ماشي عبروا عليها. تشوفوا تفرجوا وتفهموا، نعلق لكم ما فهمتوش نفهمكم، تفرجوا وتفهموا مزيانه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا، اول حاجة غادي نبدا بها هي حسبي الله ونعم الوكيل. هذه مؤامرة دارت ليا، طيحوني في الفخ. شحال عطاوك الملعوقه، شحال عطاوك ديال الفلوس، خايل الله بالله ما يمكنش. ال buzz تينا راك في ال buzz دابا مع نعيمه، ويكونوا عطاوك الفلوس باش تقيو داكشي هذا عاود. حنا ما بقيناش نتيقو، ما بقاتش يدوز على المغاربة، كنتي لا تستحمر الشعب. ولكن ماشي مشكل، كل حاجة مزيانه، كل حاجة مزيانه. ولكن هذه المؤامرة المشكلة تا وعر وعر تيضونتين هاد الدمدم اللي كتعرف تغدا تفونتين هاد السهرات وقفة مع البنات وسكرن وعينا وهاد غبصر. درتوها للشخص الغلط. ربما هادشي اللي غادي ندير ولا اللي ناوية ندير ربما ما درتوش في الحساب. نتوما كلكم الخوت حضرتوني من داك الصحافي، داك الصحفي اللي على بالكم، اللي من طرف السيدة اللي انا شاكيه بها عندكم. عاود ماشي نكذبوا وصافي. انا هذا انا قلت لك بيني وبينك ما تبقاش تقول مؤامرة، ما كاين بو مؤامرة. صح كلكم حضرتوني، كلكم فشتوني معاه، قلتوا لي ندى ردي بالك. الله يا ودي على حضرناك، ويا اختي حضرناك، ويا خبل العمى عمرنا ما قلنا لك رد البال منه، هو الصديق ديالك المفضل وحنا ندخلوا بيناتكم. لا يتدخل بين اللحم والعظام، العظام اللحم والظهر على الوسخ يا هاديك قلت اقوى. ولكن انا ما توقعتش غادي يدير ليا بحال هكا، لانه كنعرفو من شحال هادي، فهمتيني، وكنصور معاه ديما. قلت مستحيل يغلط معايا انايا. اظهر الحق وزهق الباطل، اظهر الحق. ها هي قالت لا تعرفوا مده هادي مش شحال هادي، يعني بيناتهم العلاقة مزيانه، لا يتعاملوا مع بعضهم، وهذه خدمة من الخدمة اللي لا يخدموا دايما. هي معامن. ولكن غلط، وغلط غلط كبير، وغادي يخلص عليه، كونوا اكيدين. ايه في اخباري ماش تتخلصوا، ماش تتخلصوا كلكم، ماشي عا هو اللي ماشي يخلص، انت ماشي تخلص وماشي نخلصوا كلنا. الله يخلصنا على خير. انا عاود لكم l'histoire من الاول حتى الاخر، الله يجازيكم بالخير، كملوا الفيديو من الاول حتى الاخر عاد هضروا. الله يجازيكم بالخير، كملوا الفيديو من الاول حتى للاخر عاد هضروا، باش هما يجمعوا، باش المشاهدة الفيديو الا تفرجتوا فيه من الاول للاخر راه ماشي يطلع للناس بزاف، وماشي يدخل لها هادو بزاف. اتفرجوا من الاول للاخر، عاونوها، عاونوني، عملوا لي شي تعليق وعملوا لي شي like وبارطاجيو على القناة ديالي ستيتوا في الجرة ديالهم، في الجرة ديال الملاعق هادو، لا تمشي تطلع المشاهدة ديالي لا يتعرضوا لهما المساخط. جالسة يا لاله نهار الجمعة ما عليا ما بيا، وعيط ليا. ايوا. قال لي انا هذا كي دايرة بخير، واش ما كاينش شي صلح بينك وبين امي نعيمه؟ وطرات انا ما غاديش نتصالح معاها وما يمكنش لي نتنازل على حق. زيد زيد، كمل كمل، لا نسمع لا نسمع، عاود عاود. كيصحاب لي غيضحك معايا ويقول لي راس الصلح غادي يكون صحة ولا بالخاطر. هذه ما فهمتش كيف زعما. في العشية هو يعيط لي مع ديك الربعه، الو ندى oui كي دايرة بخير مزيان؟ قلت له لاباس الحمد لله. وشوفي راه انا من المنظمين ديال لحد الان السيد ما قال حتى حاجة هذا العيب. زيد كمل. ديال المهرجان، وراه بغيناك تحضري وراه هضرت مع المسؤولين وهذا. قلت له لا ما نقدرش نحضر وهذا، وما علمتينيش وانا ما عندي ما نلبس وكي غادي ندير وهذا. قال لي غير سيري بالزربه كلي شي تكشيطه واجي، وراه غادي دوزي من tapis rouge وغادي نكبروا بيك والصحافة ومزيان. في الاول قالت انا ما نقدرش نحضر، في الثاني قالت له وما عندي ما نلبس، قال لها جري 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 كري شي تكشيطه وكري شي حاجة زعما، المهم تحضر، المهم باش يعملوا الخطه اللي متفقين هما عليها كلها. انا والله ما تدوخني، ما بقيتش نثيق. لك هذا الشيء وتا تا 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 تلقى عليا تا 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 تا، دار لي غسل الدماغ. نادا حسي اللي عملوا لها غسل الدماغ، هذه جديدة. عاود مشي مشي مشيت نحس. نضت لاله كنجري على سعدي وهادي، مشيت بالزربه غسلت شعري مشيت صاوبته كريت بالزربه ديك التكشيطه ولا لا، وانا نشد طريق المكناس بحال شي هبيله حتى انا غاده، ولكن ربي والنية التليفون عندي كيسجل. السيناريو عندكم اوتوماتيك معدل بالمعقول، تبارك الله عليكم، لا تحمقوا، التمثيل عندكم numéro واحد. وياه خسارة عليك، خسارة يا خسارة. ايه تخيلوا ما قلت له دابا اجي نقول لك انا غير جاية وغادي ندخل، انت كيحبسوني كي غادي. والزمره وراكم متفقين، حنا عقنا بكم عليها، خلى باك تدخل المهرجان، متفق معاك صافي، هادشي اللي حنا عرفنا. ندير ندخل فين غادي نجي انا راه ما عارفاش. ويقول لي لا لا راه دويت مع المسؤولين، لا راه دويت مع المسؤولين غير اجي غادي تعرض لك البنت هي غادي تدخلك. شوية وانا نصيفط له قلت له منين غادي ندخل انا ما عارفاش، قال لي اجي من الباب ديال الفنان. اما تخافيش انا دا كلشي على حسابي، البنت اللي غادي تدخلك كاينه sécurité هضرين معاهم، مدير المهرجان حتى هو موافق. اجي يا اختي، اختي يقول لها اختي اجي انا ذا اجي. انا وفعلا بلاصينا الطوموبيل مشيت لقيتو هو وواحد البنت كيتسناوني على برا. ملي قال لي تفضلي دوزوني من tapis rouge، انا تبعاهم وصلت. هنايا اللي كيهضر ولا كان حماق، اللي كيتهنط خاصو يكون بعقلو، وانتوما بعقلكم اللي لا تسمعوا. دازت tapis rouge، الزربيه الحمراء، وما قال لها حتى واحد شي حاجة وجراو عليها. كيفاش داشي؟ ما يمكنش. هي عامله ال buzz مع نعيمه البدوية، ايوا وجابوا ندى حسي باش يتشهر المهرجان المكناس. صافي هادشي اللي عطا الله، متفقين. ودابا هذا الشوشره اللي نايضه راه متفقين عليها صافي، ما كاين لا مخزن لا دعي لا والو لا دي لا خليه. واحد السيدة تما اللي كتكلف قالت لي طلعي زيدي تصوري هذا، تصورت سلم عليا المدير. دابا انت لا ما عندكش الدعوة، ما جا غير مهرفه، وشدك تطلع تتصور تم، وشدك تدوز من ديك الزربيه الحمراء. انا ما فهمتش قلة النفس، وقال لك انا فيا النفس ما نمشيش بلا دعوه. اشكون دعاك الصحفي؟ جيتي باش تقيلة من ال buzz، حيت انت نايضه عليك الحيحه داليه مع نعيمه البدوية. انا لان دابا ماشي نخاف لا نهضر معاك نيشان اختي، ما لاشي نخاف. جاو ال sécurité داوني ال sécurité جلسوني في بلاصتي، تسال المهرجان تسال كل شيء حتى غد ليه عاد طلعوا هما كيقولوا بانني انا جيت ودخلت. اميره امشي العائلة جيب لي واحد البولو نبرد فيه على قلبي. اجي نقول لكم واحد الهضرة. اول حاجة كنطالب من وزارة الثقافة تفتح تحقيق. انا بغيتكم تفتحوا تحقيق باش يبان الحق. اش هاد الظلم؟ اي يما يا العيلة لا تبقاو اي يما وتخرجوا في عينكم وتهضروا بحال اللي نتوما مظلومين. انا في قريتو التمثيل فاهم. فتحوا تحقيق، غنحط لكم الادلة اللي عندي ويجيبوا داك السيد شكون اللي من موراه، حيت داك السيد فاش كيدوي معايا بكل ثقة في النفس. ياه حقو، شكون من مورا هذا الشيء هذا التلاعب هذا اللي نتوما عاملين؟ خاصو يظهر. وخصو ينفضح. يعني شي واحد من المهرجان داير خطه هو وداك السيد. هنايا لا تقصد المدير ديال المهرجان والصحفي متفقين ومتفقين حتى معاها. والله ما تدوخني الا تقول لعبوا عليها باش يديروا ال buzz للمهرجان. المهم باش تنوض الشوشره وهي ناضت، والناس دابا كلشي لا يشوفوا الخطة شنو هي. باش يديروا ال buzz بيا ويستغلوني، لانه لا يمكن. واسمحوا لي وحلوا معايا دماغكم، منين انا غير جاي نقولوا كاع هو دار ليا فخ وجيت، علاش ما جراوش عليا؟ الله يغطيك بالرضا، الله يرضى عليك يا بنتي. باقا ما سايقاش في الخبر شنو واقع. الدنيا في الطيف الله. هاي ما تظهرش، ما عندك علاش تظهر، خليني نظهر غير انا، واخا ظهرت بنص وجهي. هاي ما يا خوتي باش نبرد على قلبي. كملوا كملوا. يعني المهرجان بدون تنظيم، يعني نتوما مهرجان بدون تنظيم، لا نتوما على علم. هنايا كنت على نتيقه كنتي ماشي معاهم في الخطة ملي قلتي لهم هيداك صعيب المهرجان كبير وفيه نجوم كبارين تقولوا عليه بدون تنظيم. الصراحة صعيب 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 بزاف صعيب بهذا الشيء. وخصي تفتح التحقيق نعرفوا شكون هذا اللي من مور داك الصحفي اللي جابني انا تما باش يطيحوني في هذا الفخ. كون راجل وطلع قول لي يعطيني الموافقة. خاينت الله بالله يا الصحفية، طلع عطيها الموافقة. الله يعطيك ما تمني تعطيها الموافقة، تنزل ديك ال audio ديالها اعطي لها باش نشوفوك اش ماش تلقي. يما يما ما معذبة باش نصور لكم داكشي لا يطيح ونطلعو ويطيح ونطلعو. انا خصني ناكل بولو والسبنيه لا تتوسخ. اقيو like. نعرفك راجل وزغرت عليك امك 7 زغريتات حدا هاد الناس. الا انت بريء، الا انت كنخربق في هضرتي، طلع واجهني وقول لي انت كذابه، وقول لي حطي دوك الاوديوات نشوفو. الحافظ الله بولو نزلت عليك الصعيقه بحال الصعيقه في قوة الحرارة. سمعوا هنايا الراجل ديالها لا يسعول، ضربوا الريح ملي مشاو للمهرجان بالعراضه ايوا عطاها الريح واحد الدقة ولا يسعول. عطيني الموافقة باش نحط الاوديوات ونبين ال conversation ونبين les appels اللي بيناتنا. اعطيها الموافقة، اعطيها باش تسالعينا الصداع. ايما الحبيبة علينا وغير طردوني، ولكن هما لا، هبطوني بكل فخر كل افتخار. الصراحة انا ما نقدرش نبيع الكرامة ديالي من اجل الفلوس، ولا غدا يصبحوا يعايروا فيا ويشوهوا فيا ويقولوا لي جيتي بالعراضه. هما خصهم على ال buzz كان منك، انا ما نبيعش ال buzz بالفلوس. يعني باش نقي ال buzz نصدق انا ماشية ومبهدله، ولا غدا المغرب كله لا يهضر فيا ولا يقولوا جات بالعراضه. والله ما نقيها، اي والله هذه ما نبغيهاش للعدو ديالي. وسلم عليا المدير ودخلني ال sécurité. باز اخوتي باز، انا هادشي هذا ما تفهمنيش والله بالله. خلوني نتفرج المسلسل ديالي ها هو بدا مسلسل سامحيني. اشتركوا اخوتي في القناة اللي جا جديد يشترك باش نعطيهم العصر كله. ما بغاتش تطلع دا القناة والله يا اما معاهم لا مفكيت. هو اللي دخلني هكا كيدير للناس حيدوا خليونا ندوزو، ودخلني حتى للبلاصه وجلست وتفرجت وكلشي وشفت كلشي وتسال ال festival وسال كلشي. اما الحبيبة وعيت، بركة بركة. خلي غدا نشوفوا المستجدات، ولا جبرنا شي حاجة عاود جديدة نجيبوها لكم، ما جبرناشي صافي. نعيمه البلاويه لا يقولوا القضية ديالها مزايره من ناحية الفلوس. اي والله بالله سكتوا خليوها على الله. مصيبة عندها مصيبة. الشيكات شيكات الشيكات. غدا نجيب لكم الخبر صحيح. لو ما بغيتش نقول لكم شي حاجة حتى نجمع مزيان، باش نمشي للسوق نجمع مزيان في السوق ونجيب لكم. ومشينا ولا غد لي طالعين كتبراو مني، درتو بيا ال buzz، استغليتوني. بيناتنا علاش استغليتونا؟ دا حسي مسكينه هي درويشه وانتم استغليتوها. لا تلعبوا لا على النقطة مسكينه، لا الضعف ديالها، لا تثق بالناس ودرويشه. حشومه عليكم، بعدوا منا وعطيوها اتساع وخليوها تعيش حياته. لا حول الله. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ياك ما صحاب لكم انا متطفله وما عزيزش عليا راسي، واش انا حمقى؟ علاش خلاوني طلعت المنصة وتصورت بالعاني وجاو عندي؟ لا لا، ماشي متطفله، لا، عمرها ما كانت متطفله. انا مأكده من الهضرة اللي لا نقول. قال انا عقل الطرشه اللي عطات النزار، بقى دابا لا نعقل على ديك الطرشه كيف جمعت معاه بواحد تمرميقه يا صاحبي. براختش والله العظيم الا جمعت معاه بواحد الطرشه ما تنساوهاش، ما تنساوهاش الا قيستوها. باترونه قالتها بزقمه، هيا هنا قالتها، قالت انا باترونه. قالت للنعيمه اذا كنت انتي باترونه انا باترونه كتار منك، وانتي قانا بك انا هذا. اويلي مالو تطفى عليا الضوء. الصحافة ودخلنا وخرجنا وتكشكشوا عليا الصحافة عاوتاني، وحده في السفر كيصوروا معايا والناس جاو كيتصوروا معايا وكلشي، وخلاو الامور تمشي هكا حتى لا غد لي عاد طلعوا تبراو مني. واش انا حيوان؟ واش انا ماشي انسان؟ جبتوني ضحكتوا عليا، تنمرتوا عليا، خليتو الناس كلشي كيتنمر عليا كيضحك عليا. ندير الوكالة هو غيتكلف ليا بكلشي، لا القضية اللي عندي في فاس لا هاد القضية اللي دابا. الطمع ديالك هو قالك داكشي. لا نمشي نبكي معاك، الدموع ديالي مقهورين، عيني شوف مقهورين، علين نبكي معاك انا هذا، علين نبكي معاك. والله ما تنازلتي يبان الحق، واقسم بالله اخوتي كنتحداه الا كان راجل. اللي بقى معايا حتى لهاد اللحظة يخلي لي تعليق ويعمل لي like ويشترك عندي في القناة ويقل الجرس باش يوصلوا الجديد ديالي ديال مريم فاميلي. وتبعوا معايا مسلسل الشلهبيه ديال اليوتيوب، الشلهبيه ديال اليوتيوب. اجي نتخبعوا كلنا. هيدا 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 هيدا.